يوميا بتسأل يا دكتور هشام ايه علاج الشخير؟ عشان كده احنا عملنا لكم مجموعه من الحلقات كلها بتتكلم على الطرق المختلفه على علاج الشخير، سواء كانت هذا العلاج بالجراحه، سواء الجراحه كانت بالتخدير الكلي او الموضعي، وكمان لو بدون جراحه، سواء كان باستخدام الادويه، سواء كان باستخدام لو حد مليان شويه وزنه زياده شويه بنستخدم له رياضه او بنستخدم له عمليات التكميم. النهارده الحقيقه معانا حاله مهمه جدا، الشيخ صنيعه. الشيخ صنيعه ده شيخ قبيله كبيره في اسيوط، عنده 78 سنه، انا بكررها تاني 78 سنه. الشيخ صنيعه قعد فتره طويله جدا 15 سنه بيشتكي من خنقه وشخير، لدرجه ان هو النهارده ما بقاش قادر ينام، ما بقاش قادر ياخد نفسه طبيعي، واضطر ان هو يروح يشتري الجهاز وصفوه له اللي هو السيباب وخده وما استريحش عليه. بقى لدرجه النهارده جالي وبيقول لي يا دكتور هشام انا مش قادر انام، ولا حتى وانا قاعد قادر انام، وبيتخنق وبيخش في غيبوبه. جالي الحقيقه هو وكل البلد بتاعته. قلت له كشفنا عليه وعملنا له المناظير، اكتشفت ان عنده طبعا ترهل في سقف الحلق فظيع جدا، حاجه لا يمكن تخيلها مع الترهل في اللهاب. قلت له انت مالكش غير عمليه وعمليه بالتخدير. قال لي لا يمكن، ده انا هموت في العمليه. قلت له مين قال؟ احنا هنستشير دكتور التخدير وهنشوف رايه، 78 سنه وعندك المشاكل ضغط وسكر وي ونشوف اخباره ايه. دكتور التخدير الحقيقه قال لا نعملها له ان شاء الله ويبقى كويس. الشيخ صنيعه فعلا كان قلقان، والقبيله والبلد بتاعته فعلا كان قلقانين، لكن بعد ما خرجوا واتكلموا مع بعض دخلناه العمليات بعديها بساعه. عملنا له عمليه طبعا بجهاز الكوبليشن. العمليه ما خدتش اكتر من 10 دقائق. عملنا له تجميل في سقف الحلق، عملنا له تجميل في اللهاب بالتخدير الكلي، وكان تحت تخدير كلي. لكن اللي عايزين نشوفه النهارده، هل العمليه فعلا جابت نتيجه مع الشيخ صنيعه 78 سنه؟ هو ده اللي هنسمعه منه. ودايما بقول عايز تسمع نتيجه العمليه تسمعها من المريض مش من الطبيب. نروح نشوف الشيخ صنيعه قال ايه بعد العمليه ونرجع لكم مره ثانيه. أنا تعبان وخاف من العملية تموت، بس كانت ما فيهاش خطورة. الآن هو أنت كده عايش بخطورة ولا من غير خطورة؟ ما عشتلاش بالأجهزة وخلاص. هذا اللي تعبان. عندك كام سنة؟ عندي 78. 78 سنة. أنت بتقدر تتحرك؟ أدري أكثر من 15 سنة ماشي بالأجهزة. 15 سنة ماشي بالأجهزة؟ أيوة. طيب ولما نقول لك نعمل عملية وتشيل الأجهزة وتعيش حلو من غير أجهزة؟ أتمناها والله. بتعرف تنام بالليل؟ بنام على الجهاز. بتنام على الجهاز؟ أيوة قلت لكم ولا؟ وغير جهاز؟ وغير جهاز له نصيب في يوم السبت بسيط الخلق. يعني أنت يوم السبت بسيط، لكن في الشتاء معلش كثير. يعني من غير جهاز أنت ونصيبك؟ لا غير جهاز. في يوم السبت الله فتح الشبابيك. على السرير. بتقدر تقوم تتحرك من هنا لغايه تطلع سلم تنزل سلم؟ كويس. لكن المشكله كلها في النوم؟ في النوم بس. ايه بقى اللي بيحصل في النوم؟ الخنقه عم هموت يوميا؟ لا الخنقه دي انا عندي وابني ضحك عرفت ادي العكس في الحياه. لا انا بسالك بس الخنقه دي الرطوبه دي بالذات. خليك بس معايا. الخنقه دي يوميا؟ الخنقه دي في الشتاء تيجي يوميا وفي النهار تيجي كمان. نفسك في ايه؟ نفسك في ايه؟ نفسي اعيش زي الناس، انام زي الناس واشبع زي الناس. زي الناس؟ نفسك تنام وتشبع نوم وتاخد نفسك؟ نفسي اخد زي الناس وانام زي الناس. خايف من العمليه؟ خايف منها ان انا على السن ده والقلب اللي تعبان. قلب تعبان وضغط تعبان وكل حاجه تعبان. طب ما احنا عايزين نصلح الدنيا دي كلها. يصلحها ربنا ونعم بالله. صلحها ربنا ونعم بالله. احنا هنعمل اللي علينا. اللي على الله. ونخلي النفس بتاعك يدخل ويخرج بالليل طبيعي وتبقى زي الفل. ماشي. ونمنع الجهاز ده خالص. يا ريت. وتعرف تنام. اتمنى. وانا كمان اتمنى. والله اتمنى. وانت بس حاجه ما تموتنيش. ما تقول يا رب. يا رب. ان شاء الله تبقى كويس. باذن الله. انا متفائل. يا ربنا موجود. انت مش متفائل؟ متفائل بربنا موجود. متفائل بربنا. ايوه.
ونعم بالله. وش البتاع دي ولا وهات البطارية بتاعتي هات حاضر. والملح عشان رغبتي يا ابوي. ولا يهم ولا يهم. ماشي. قول يا رب، قول يا رب كده ان شاء الله يا رب تبقى كويس ونعملها وتروح يا رب تبقى كويس زي الفل يا رب يا ماشي. رب يا رب يديك الصحة ويديك العافية ان شاء الله ان شاء الله. ويحفظك. احنا معانا الشيخ صنيع، هو يعرف نفسه بقى. الشيخ الكودية مركز بيروت أسيوط. اهلا بيك يا شيخ صنيع. أهلا بك. عندك كام سنه؟ 78 سنة. ربنا يبارك في عمرك. الله يحفظك. انا عايزك تقول لي بقى انت كنت بتشتكي بايه وعملنا ايه؟ أنا كنت عم أشتكي بالخمر، وكنت أنام في النهار أتخنق، وكنت أنام في الليل أتخنق. تعبت منه. سمعت إن سيادتك بالتلفزيون في دور جبنا عناوين سيادتك عن طريق النت. انت كنت بتنام ازاي بالليل؟ كنت بتعرف تنام؟ لا ما بعرفش انام. ازاي؟ فهمني يعني ايه بتعرف مش عارف عم تنام؟ اتخانق على طول. ازاي؟ اتخانق وافرفط ولو ما اقدر اروح في غيبوبه. بتروح في غيبوبه؟ اي كنت اروح في غيبوبه لو ما اقدر. يوميا؟ كان ايام الصيف بنيني بفتح الشبابيك. كم سنه على كده يا مسلم؟ يا شيخ صنيع؟ قدري يجي 10 15 سنه. 10 15 سنه أيوة. وانت عندك خنقه. ايوه انا جبت اجهزه اصلا. انا جبت جهاز في الاول ب 10000 جنيه، وجبت اخر جهاز ده اتكلف عليه 25 جنيه. يعني انت رحت جبت جهاز. أيوة. اشتريت جهاز ايوه اشتريت جهاز عشان تنام بيه؟ عشان انام بيه. كويس. احط والجهاز كمام على مناخيري، والجهاز ده هو اللي يخليني انام ما اتخانقش. والجهاز ده عمل نتيجه؟ الجهاز ايوه كان يدي نتيجه لعين ايام. كويس. كويس. لكن بقى عطل مني الجهاز، صلحته مرتين. كويس. وبعد كده اشتريت جهاز غيره ب 25000 جنيه. برضه ايه جبته. اللي خلاك تيجي تعمل العمليه؟ اتكررت معي زهقت من الجهاز واتضايقت واتخنقت منه. اتخنقت من الجهاز؟ يعني زهقت منه. احط الكمامه وانام حتى العيال تشوفني تخاف منه، ولدي الاحفاد من الجهاز. ايوه طبعا شكله خوف. اي شكله من الخوف. جيت لي بقى رحت جاي سيادتك علشان جيت لي من شهر. جيت لي من شهر عليه وتشوف الموضوع. كويس. وبعدين قلت لي انت عايز عمليه. ما خفتش عشان لما قلت لك ان انت محتاج عمليه؟ لا انا ما خفتش. ليه؟ لا علشان انا تعبان عايز اعمل العمليه، وعايز عشان في ناس عم يقولوا اعملها قبليه. طب احنا كنا عايزين نعمل لك العمليه بتخدير، لكن انت ولا السن كان ينفع ولا الحاله الصحيه تنفع. انت عملتها ببنج كامل. عملناها بايه؟ ببنج كامل. عملناها ببنج كامل. وما خفتش واحنا بنعمل ببنج كامل؟ نعم. ما خفتش؟ انا ما دريتش خالص. ما دريتش ولا شفت حاجه خالص. طب انا هقول لك على حاجه، انت كان عندك امل ان انت تبقى كويس بعد العمليه؟ عندي امل بصراحه عندي امل عشان وكان في واحد اتعرض في التلفزيون قبل كده. وقال ايوه عملت العمليه ودي شهرين عم انام عادي حلو. كويس. فانا ما صدقت اللي سمعت الكلام ده ودورنا على العنوان وجيت. طيب بعد ما عملت العمليه النهارده عاملين عمليه بقالنا قد ايه؟ ادينا 32 يوم. 32 يوم بعد العمليه بتنام بالليل؟ لا بنام بالليل. من غير جهاز؟ من غير جهاز. وبتنام انت كنت بتقول لي بفرفر بالليل، دلوقتي اخبارك ايه؟ لا الحمد لله انام عادي. انام طبيعي. ولادك بيقولوا لك ايه؟ واحفادك بيقولوا لك ايه؟ نوم عم يقول نوم عادي. وربنا نشكر الله. انت مصدق انت بتنام كويس؟ لا هو قالوا ده فتح لك شوارع على بعضيها. قال لك كده. خلى الهواء يدخل من كل. طب الحمد لله الحمد لله الحمد لله نشكر الله يا دكتور. الحمد لله. فيك بركه بصراحه. ربنا يخليك. ويجعل يدك مبروك ودايما. انت راجل طيب. الله يحفظك يا باشا. مبسوط ان انت بتنام دلوقتي كويس وتنام على ظهرك؟ نشكر الله. كنت بتعرف تنام على ظهرك؟ لا عم انام على ظهري حاليا، وتنام على الجنب ده وانام على الجنب ده. قبل كده بالعمليه كنت بتعرف تنام على ظهرك؟ وانام والجهاز محطوط مع لو ما فيش جهاز؟ لا ما اقدرش انام على ظهر بدون جهاز خالص. ايوه بعد الكتمه معاه تتخنق؟ ايوه واذا تاثر معاه. يعني انت عندك 78 سنه؟ 78 سنه. وعملنا عمليه. انت عملت العمليه بايه؟ بجهاز كوبليشن. جهاز الكوبليشن. كان في وجع وكان في الم شديد وكان في الكلام ده اللي بنسمع عنه بعد العمليه؟ لا ما تمسكتك واديني المضاد الحيوي والحمد لله. كان في الم بعد العمليه؟ لا ما فيش الم ولا حاجه. الحمد لله. الحمد لله. الله. الحمد لله. ما فيش الم.
يعني انت دلوقتي بتنام وبتاخد نفسك نشكر ربنا ومبسوط. الحمد لله تمام. الحمد لله. ما حدش خوفك قال لك اوعى تعمل عمليه وانت عندك 78 سنه؟ لا انا قلت قدام سيادتك، قلت لك ده انا 78 سنه، قلت له احنا من السن. انت ناسي ان انت رحت سايب الاوضه وخارج بره جاي؟ سبت الاوضه وخرجت ايوه حصل. وبعد كده اخدت لي البتاع النباتات ايه اللي دخلك تاني تعمل عمليه بعد ما خرجت؟ انت دخلتني بس بتاع الاكسجين كان في الجسم بالظبط، وقلت لي نام هنا وما دريتش بعد كده وبقيت كويس. ايوه الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. الله يدوم السلامه. الحمد لله على سلامتك. ويحفظك انت من كل شر ويجعل يدك مبارك على طول. ربنا يخليك، انت نورتنا. ده منوره بيك. نورتنا. الحمد لله على السلامه. شفتوا الشيخ صنيع شكله عامل ازاي؟ استريح ازاي؟ مبسوط ازاي؟ انا كنت عايز افرجكم كمان على الجمع الغفير اللي هو جاي بيه. الحقيقه العمليه كانت كويسه جدا، الشيخ صنيع رمى الجهاز وبقى كويس الحمد لله، مفيش غيبوبه، مفيش شخير، النفس كويس. دايما بنقول في طرق كتير جدا من طرق علاج الشخير، والنهارده كان طريقه الكوبليشن في تجميل سقف الحلق واللهاه. نتمنى ان نكون قدمنا لكم طريقه جديده في علاج الشخير، مع تمنياتي بالصحه والشفاء. دكتور هشام ابراهيم.